أي لقيتني في حال لا تشرك بي شيئا بني مننم ماننم بما تقربت حالت إنين كتغنانيه قوله شيئا لا تشرك مفعولنا ودقمه شيئا نكرة في سياق النفي تفيد العمومة أي لا شركا أصغر ولا أكبر عموما تنشونم عينة شرك تلكونم عينة شرك بما تشارك بحالة كتغنانيه لأتيتك بقرابها إلى آخر الحديث وهذا قيد عظيم كباد هنا مسفرت قيد نوع قد يتهاون به الإنسان ويقول أنا غير مشرك إلا لأني ما يشارك له إلا وهو لا يدري يشارك مهون لكوا يقمال ويردام فحب المال مثلا بحيث يلهي عن طاعة الله من الإشراك شباب حب المال كالله طاعة بميزنا قهم الكو كوانا بالله ما شاركنا دليل قال النبي صلى الله عليه وسلم تعس عبد الدينار تعس عبد الدرهم تعس عبد الخميصة تعس عبد الخميلة الحديث تعس طيب أخرجه من على إخراج من على البخاري في كتاب الجهاد والسير لولا التنياقزين ولا سوستي لو بزوج زي تخرج الله باب الحراسة في الغزو في سبيل الله رقم الحديث 3886 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه كانوا بفيت أكثر من مرة خرجوا تعالى الحديث إن إيه سلوهنا إيه شيئا ملو نكرا في سياق النفي نو كلهم يشركاينات يأكد كلهم يصدّاسي ونو يعني يتبالون جزاء ما يغنيو فسمى النبي صلى الله عليه وسلم من كان هذا همه سماه عبدا له دينار كهنا همه درهم كهنا همه قطيفة خميلة كهنا همه لذا اهتمام لسطو نجر بارع أدرجت نبياتنا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قوله لا أتيتك بقرابها مغفرة مسائل لا إنكم أي أن حسنة التوحيد عظيمة يتوحيد حسنة بتعم يلاك جناب الصام من النات تكفر الخطايا الكبيرة تلالك ونجلوتشن تستر عليه إذا لقي الله وهو لا يشرك به شيئا بايهون انجدي لا شركا أصغر ولا شركا أكبر الله انسجنان يوم القيامة ما يشارك هنا يتجنان يجز والمغفرة ستر الذنب والتجاوز عنه مغفرة مالت إن المغفرة الذنوب لنا انجدي رأس سلمي ستر أهونم هي مغفرة الذنوب مالت وانجلهن الله ما سترنا يكر مالتنا مناسبة الحديث للترجمة يا هنا حديث يا أنس حديث للترجمة مسمع ما توبة من بكلنا وكتب على أن في هذا الحديث إذا حديث وست من الله فضل التوحيد يتوحيد الرفات درجات برارت على حديث وست وأنه أي التوحيد سبب لتكثير الذنوب مهنو فهو مطابق لقوله في الترجمة وما يكفر من الذنوب لا يسمع مان الناس لذي يا شباب لا تشركوا بي شيئا إن كيد ما وقع لبن ስለዚህ እኔ አላሻርክ ማይባል ስለ ሽርክ ሲነገር ዛማዱ አይደለም ታት መቀሰር እኛ የጠራንነን ወይ ከሽርክ خاصة هذه الدنيا الدنيا دخلت في قلوبنا دنيا يا شباب بيبربروا كانوا سو حماችን ይሄርንም ተቀምጠንም ተኝተንም ምንም ይያረግ حماችን ምን ሆነ ዱንያ ሆነ طيب እዚህ ደረጃ ከደረሰ شئت ام ابيت كالله طاعه በሚያዘናጋህ መልኩ ሐም ካረክ ለዱንያ ለዛህም ለምታረገው ነገር ባሪያ ነው ነብያችን ናቸው ሰለላሁ ተዓላ ዐለይሂ ወሰለም ይናሉ ስለዚህ አላህ የሰጠንን ዱንያ شباب ኒዕማ ነው በኒዕማነቱ አንደኛ የአላህ ኒዕማ መሆኑን ማወቅ ማመስገን አላህ በሚወደው ማዋል ስንገለገለው ይሄ የመለክነው ዱንያ ቀልባችን ማስገባት የለብን እንደዚህ አሁን ስትወጣ ከመስጊድ እንደምትረግጠው ጫማ ለተተኛ ስትል እንደምታነጥፈው ንጣፍ ሊያንተ አገልጋይ መሆን አለበት የምመልከው ነገር እንጂ አንተን መምለክ የለበትም አንተን ከመለከ አበተው من دون الله ከአላህ ሌላ ምን ያረከው ነው ተገዛህ ወላእ በራእ حبه بغضه ለሷ ከሆነች አስቸጋሪ ነው عموما نسأل الله التوفيق بسمعناه من التكم الله يرجع